ابو الاسو، شنو هالكشخه عمي؟ وين تريد؟ والله اريد اطلع اتفسح، صار لي شهر ونص ما طالع، قرايه وامتحانات، راح يصير بيته واحد من قعدة البيت. يلا امشي. وين؟ ماما قاعد تجيب يوسف، تعال سوي الخضره. يون انت زمال، كل هال outfit والكشخه اروح اسوي خضرة تاكل حقك الاجقم؟ والله ما ادوسها لو تموت، واخذ الكرك لا ادفنك هنا بالحديقه. إيه. خلاص يعني خبلوني بالامتحانات، يريدون اصير دكتور وبالعطله يريدون اصير فلاح. عم صفولكم على واحده، ترى اركز اشوف مستقبلي، لو ابره لو كرك. ماما قالت بس خلصوا الخضرة واطلعوا. لون انت الى متى تظل مضحكة واهبل؟ من نكمل الخضرة نروح للمدرسه، تخلص العطلة يا ولا تظل مضحكه، راح ياكلونك الناس. والله ما ادوس الخضرة لو ادري يطلع بيها تراشي ذهب مو باميه، لان انا نفسيتي تعبانة وانتم تعبتوني. ولا عمي والله لهج لو ادري ابات بالبزن بعد ما ارجع، ان ما هجيت وكسرت ظهوركم واخليكم تدورون لي بالجوامع فلا السمانه بالعسو. سهلة يا هنا، دمرت مستقبلي وانت يتحطم يومك.